السلام عليكم. معكم سناء من قناة سناء هو مساعدة صيدلية. مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم كما كتشوفوا غنهضروا على مانع الحمل جاسمين. هاد مانع الحمل اللي كدير 100 درهم في لي فارماسي، كتعتبر اغلى مانع حمل متواجده في الصيدليات. هاد مانع الحمل بالنسبه بغيت ننصح به بالنسبه للسيدات اللي زعما السيدات اللي ميسره عندهم الحاله الماديه شي شويه، ياخدوا هاد جاسمين. فهادي كتعتبر واحد المانع الحمل زوينه فينا بزاف. ما كديرش الناس اللي كتشكى من الاعراض الجانبيه ديال موانع الحمل الاخرى كديان ميكروديول باقي جميع موانع الحمل. فهاد جاسمين هي الوحيده اللي ما فيهاش هذوك الاعراض الجانبيه، ماشي ما فيهاش، ولكن واحد النسبه قليله جدا جدا، واحد النسبه ضئيله ديال النساء اللي كيتشكاو من جاسمين. زعما كاع النساء اللي استعملوا جاسمين فكيشكروها بزاف. وهذا زعما شهاده الحق في هذا الحق. هذا البيليل هذه فهي ما كديرش تساقط الشعر، هذيك الدوخه والردان وداك الكلف اللي تيخرج في الوجه، حب الشباب اللي تيخرج في الوجه بالنسبه لها السيدات اللي مازالت صغارات شويه كيخرج لهم الحبوب في وجههم. فهاد الجاسمين كتاخدي جاسمين كتهني داك الدوخه وصداع الراس اللي كيديروا لي بيلول الاخرين. الشقيقه فهذه ما كديرش حتى الا كانت كدير شي حاجه ولا دارت شي حاجه فواحد النسبه قليله كما قلت لكم، فكتوافق بمجموعه ديال النساء وافقتهم هاد جاسمين هذه. بغيت ننصح الناس زعما السيدات اللي ميسره عندهم الحاله الماديه شي شويه فياخذوها، حيت كدير 100 درهم الصراحه راه كتجي شي شويه صعيبه. شاك 21 يوم، كل 21 يوم، بالنسبه للسيدات اللي زعما هكا شويه حاله الماديه متوسطه ولا زعما ما فحالهمش، راه ما كتجيهمش شويه صعيبه انهم 21 يوم، كل 21 يوم كيحطوا 100 درهم راه شي شويه صعيبه. دونك كياخذوا هذوك موانع الحمل بحال ديان بحال كاينه المسكينه اللي الله يحسن العمر راه كتاخذوا غير من اصلا من السبيطار. فبالنسبه انا العيالات اللي تياخذوا شي مانع حمل وبغاو يبدلوها وميسر عندهم القضيه ياخذوا هذه جاسمين هذه راه زوينه. ولكن الناس اللي السيدات اللي عندهم السكري ولا عندهم هذا الضغط الدموي، ولا اللي كداوي على سرطان الثدي مثلا، ولا تخثر الدم، ولا عندها الكوليسترول، ولا عندها الغده الدرقيه مشكل ديال الغده الدرقيه، هادو كاملين راه ديما كنقول لكم باستشاره طبيه، ضروري باستشاره طبيه. وتا دابا انا اصلا ما كنحرضش النساء باش ياخذوا لي موانع الحمل، ديما راه كنرجع كنقول لكم باش ما لقات السيده تحيد عليها دير مانع حمل اخرى. راه كاينين موانع حمل اخرى كثيره بلا الهرمونيه فتبعد من الهرمونات، حيت راه وقضيه واحده اخرى ماشي غادي تستعملي جاسمين ولا اي بيلول. دابا كنتفكر الاسئله اللي كيجوني في التعاليق بزاف كنحاول نجاوب عليهم في كل فيديو، كنجاوب على شي سؤال. بالنسبه للسيدات اللي كيسولوني كتاخذ واحد البيلول كنشكرها انا عفوا، كنقول لكم بلي راها مزيانه في هذا في شي فيديو كتنوض السيده كتقول لي انا راه استعملتها راه ما وافقتنيش، كنسولها شحال شهر كتقول لي راه يلاه الشهر الاول اللي خديتها. اي بيلول استعملتيها ولا اي دواء كما كان راه ضروري من الشهر الاول ضروري كيعطيك واحد التاثيرات ما كيعجبوكش، ما تما كاينه ما غاديش تحكمي من الشهر الاول. دالك الدوخه شويه صداع الراس ولا كيطير لك النعاس ولا تيدير لك التقليقه، غتصبري عليه هذاك الشهر الاول. الشهر الثاني الا شفتيه نفس الاعراض كيجيوك تما كاين عاد غتبدلي المانع الحمل ديالك، والا راه ما يمكنش غادي تلقاي مانع الحمل راه كلهم، حيت المرضات ديالك راه كتدخلي لها هرمونات، وضروري كيكون واحد رد الفعل ديال الجسم ديالك على هذاك الهرمونات اللي كتدخلي ليه نتيا ولا اللي كتضيفي اللي كتدخلي للذات ديالك. ضروري غادي يعطيك يا اما عيا يا اما الردان يا اما كيضرك في راسك، ضروري كتبان لك شي علامه. دونك الا كنتي غتاخدي شي مانع الحمل ماشي من الشهر الاول راه والا راه ما غاديش تلقاي ابدا داك مانع الحمل اللي غادي يوافقك. استعمليها الشهر الاول، الشهر الثاني عاد غادي تقدر تبان لك واش تقدري تبقاي متبعاها ولا تبدليها. هذا من جهه. من جهه اخرى كما قلت لكم السيدات السيده اللي هذا راه ماشي ديال الرضاعه، بعدا ما كيتخداش في الرضاعه، حيت لقيت الناس بزاف عندي في التعاليق ما فهمتش انايا مانع حمل ديال كتكون خفيفه ديال الرضاعه هما كيستعملوها عادي. انا ما فهمتش، راه تقدري تحملي بها، راه يوفا كتوصل 6 شهور حيدي مانع الحمل ديال الرضاعه الا كنتي نيت ما باغياش تحملي، والا الا حملتي المهم راه نتيا شغلك هذا. المهم ولا هاد البيلول هادي كياخدوها في فتره ديال الرضاعه، هادي راه كدوز لي بيبي، راه فيها جوج الهرمونات، راه ما يمكنش الطبيبه كتمشي عند الطبيبه راه كتقول لك هادي راه شي شويه قاصحه على
كدوز في الحليب، دونك ما تشربيهاش في الرضاعه، فتره الرضاعه تاخدي هذيك احاديه الهرمون. هذه راها مركبه فيها جوج ديال الهرمونات. داك الهرمون الاخر كيدوز للبيبي، راه ماشي زعما ماشي صحي للبيبي. وكنحيدو هاد المركبه وكناخدو غير هذيك الاخرى اللي احاديه الهرمون ديال الرضاعه. راه كاين سيغازيت، كاين ديزيغيت، كاين بزاف. وديال الناس كيتشكاو من ديزيغيت، كيدير نزيف، كيدير فعلا. الا صافي شفتي ديزيغيت ما وافقاتكش بلا ما تاخديهاش. واحد القضيه واحد اخرى نناقشها معكم. السيدات اللي كياخدوا مانع الحمل، حاولي تاخدي انتظام. ما غاديش تاخدي مانع الحمل نهار يجي يكون راجلك مثلا اللي كيكون راجلها مسافر حتى كيقرب راجلها يجي عاد كتاخدو. هذيك راه كتكوني كتلعبي بالهرمونات ديالك. الدوره الدمويه، الدوره الشهريه عفوا ديالك كتكون ما منظماش، ما مريقلاش. خصك تاخديه حتى واخا ما كاينش راجلك، غتبقاي تاخدي البيلول ديالك عادي. كل 21 يوم غتاخدي البيلول ديالك، تبعيها 7 ايام، كتحبسيها 7 ايام ديال الدوره، كتعاودي تبدايها. بالنسبه للسيدات اللي غادي يلاه بغاو يتزوجوا مثلا وبغاو ياخذوها، النهار الاول اللي نتيا عاد جاتك الدوره الشهريه. بالنسبه للسيدات اللي قلت لكم اللي اول مره غادي تاخذ لا بيلول، غتسناي بحال اللي بغات تزوجوا دابا هاد الصيف ولا عندهم العرس في هاد الصيف. الا كنتي غتستعملي لا بيلول، غتبدايها في النهار الاول، ماشي غتسناي تتسالي منك لي غيك الدوره. غادي تبدايها من النهار الاول ديال الدوره ديالك، تبدايها تشربيها. البواطه الاولى غتبدايها هكا كاينه عادي، مي البواطه الثانيه منين غادي تجيك الدوره غادي تسناي حتى تغسلي منها. منين تجيك الدوره عادي غتسناي ديك النهار الخامس ولا السادس عاد غتبدايها. كاين اللي كتبقى فيه الدوره الشهريه 7 ايام 6 ايام على حسب، غتبقى داك النهار ولا يومين الاخرانيين غادي تبدايها. وهكا كاينه الدورات الاخرين او الشهور الاخرين حتى كتسالي منك عاد كتبدايها.